الله أكبر، قصف بالبراميل المتفجرة حي الحيدرية مساء اليوم. الله أكبر، احتراق المعامل بشكل عام. حسبي الله ونعم الوكيل. مبين علينا انه طاول على اساس ما في شيء ابدا. عيفة عيفة عيفة، هيك بدك تلبب، هيك عمال تعطيها تشتغل. عيفة اخوي. طيب على ما في. هاي.